سلام البنات، صباح الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. كما راكم تشوفوا عندنا وصفه تاع la bûche. بدون اطاله نبداو في طريقه التحضير. عندي اذا هنايا انا درت 7 حبات بيض خاطر جاوني صغار، sinon نتيا ديري 6 هكا كي يجي الكاطو تاعك هايل. عندي كاس سكر، كاس فرينه، قريب نص كاس تاع الكاكاو هكاك 2 مغارف قولي كبار، vanille و sachet تاع خميره الحلوة. voilà نبدا في الوصفة تاعنا. بسم الله. هنا نكسر البيض تاعي bien sûr في ال récipient. هنا ديري الملح، قلت لك يعني اجباري الملح في هذه الوصفة. هنا راح نخلط خلطه واحدة برك ونزيد السكر هكا، غير خلطه. voilà نزيد هذاك الكاس تاع السكر ونبدا نخلط في الخليط هذا 10 دقائق. 10 دقائق وانا نخلط فيه. voilà ما تقوليليش ديري 5 ومن بعد تقولي ما جاتش مليح. 10 دقائق وانت تخبطي فيه. voilà bien sûr انا هنايا سرعت الفيديو باش ما يجيش طويل، sinon قعدت 10 دقائق وانا نخبط. وهنايا زدت شوية تاع la vanille هادي. شفتوا الخليط تاعنا كيفاش تضاعف. voilà هنا نغربل الكاس تاع الفرينة ونزيد هذاك النص تاع الكاكاو، نزيد عليهم خميره الحلوة اللي هي يقولوا لها ال baking powder. voilà بالنسبة اللي ما يفهموش يعني لغتنا. voilà نبدا نزيد في الفارينه غير بشوية ونخلط. voilà ما تسرعيش وانتي تخلطي باش ما يهبطش هذاك الخليط تاعنا. voilà donc انايا كملت هذيك الفارينه تاعنا الكاس، كملتها كامل وزدت نص كاس هذاك تاع le cacao. voilà donc درتهم كامل. voilà بقاي خلطي غير بشوية كيما قلت مرة على مرة، ضربي القاع تاع الصحن تاعك كاش ما بقات فرينه تماك. voilà انا دركا نجيب البلاطو تاعي اللي راح نطيب فيه. voilà ندير le papier هذا cuisson. هنايا جاني رقيق، درت زوج مرصوات. Voilà، باش le gâteau تاعنا يتغطى كامل. هنايا درت نقاط هكا تاع la margarine فوق البلاطو باش le papier تاعي ما يزغدش، ما يتحركش من بلاصتو. Voilà، راني حكمتو كامل ب la margarine. Voilà، ونزيد نمسح ثاني فوقو ب la margarine ثاني، ونزيد ندردر عليه شوية تاع la farine هكا تكون متاكدة باللي le papier راح يتنحى لي facilement. هنايا نفرغ le gâteau تاعي، الخليط يعني تاعنا. Voilà، في البلاطو. انا كنت شعلت ال four تاعي على 180 درجه. هنا هذا le plateau راح نديرو في بلاطو واحد اخر باش les bordures هادو تاع الكاطو ما يتحرقوليش. هنا راح نسوي كاع الوجه تاع الكاطو هكا بالمغرف باش ما تجينيش جهة طالعه وجهه هابطة. Voilà، نخبط هكا شوية فيه وندخلو لل four. Voilà، كما قلت لك ديريه في بلاطو واحد اخر باش ما يتحرقوش les bordures. هنا باش ندير sirop باش نشرب به الكاطو، درت نص كاس تاع سكر مع كاس تاع ماء، نزيد عليه هذا le sachet تاع النسكافيه. Voilà، يعطيه بنه هايلة. نخلي le sirop تاعنا يطيب 10 دقائق pas plus، c'est-à-dire غير يذوب لي السكر برك. هنا باش نطيب la crème تاعي ثاني عندي كاس تاع سكر، هذه بالنسبة la crème beurre. عندي كاس سكر ونص كاس تاع ماء. Voilà، خلطيهم حطيهم فوق النار حتى يولي le sirop تاعنا ثقيل، مش كيما ال sirop الاول اللي راح نشرب به. لا لا، هذا نديرو في la crème لازم يكون ثقيل. نغطيه هكا بالصحن كيما راكي تشوفي باش السكر ما يتحرقليش ويذوب en même temps. هنا اني شمخت طرشونه بالماء، حطيتها هكا باش ن décoller ن démouler plutôt le gâteau تاعي. Voilà، نعاود نقلب le gâteau كيما طيبناه. Voilà، ونبدا ن rouler فيه بالكاغط تاعو. Voilà، كنت ما قلتلكش باللي خليته في ال four 10 دقائق، لا اقل ولا اكثر. ونزيد نغطيه بالطرشونه هذيك اللي تكون مشمخه قلتلك، ونخليه بجيه حتى ندير la crème تاعي ونكمل وهو يبرد bien sûr. هاو ال sirop تاعنا كيفاش جانا. Voilà، ناخذ هنايا زوج بيضات نبدا نخلط فيهم و même temps نفرغ في ال sirop هذاك اللي يكون سخون. هكاك غير كيما نحيتوه. دركا نبدا نفرغ فيه غير بشويه، ماشي ديريه à la fois تخسر لك la crème تاعك، لا لا، انتي تخلطي en même temps تزيدي في ال sirop هذاك اللي تكون ثقيل كيما راكي تشوفي. Voilà، هذا الكاس ال deuxième اللي درناه فيه كاس تاع سكر ونص كاس تاع ماء. نتمنى ان شاء الله تكون يعني نكون وصلت المعلومة، parce que la crème au beurre صراحة هي مليحة وبنينه وكامل، بصح عندها les étapes بزاف. نكمل نخلط la crème تاعي حتى تولي باردة، parce que ال sirop كان قلت لك سخون. Voilà، حتى تبرد لي تماما. هنا نجيب la margarine، عندنا هنايا 250 غرام تاع la margarine. نبدا نزيد عليها شوية شوية وانا نخلط même temps. هي اني خرجتها من الثلاجة قبل بوقت، يعني ما تكونش قاصحة. هنايا راهي طرية. Voilà، نبدا نزيد بالمغرف وانا نخلط au même temps. هنا لازم واحد يعاونك، هو اللي يدير لك la margarine ولا يحكم لك ال batteur. Voilà، نزيد la margarine au même temps نخبط في la crème تاعنا. نواصل نكمل كامل الكمية اللي عندي تاع la margarine، و même temps المكونات اللي عندي يتجانسوا فيما بعضهم. هنا نضيف sachet تاع النسكافيه، ولا ما تحبيهاش ما ديريهاش، انا نموت عليها. Voilà، وتجي يعني بنينه في la crème تاعنا. راح نضيف زوج مغارف كبار تاع le cacao، نزيد عليهم شوية تاع شوكولا تكون دايبه. Voilà، درك نتيا كيما حبيتي la crème تاعك تكون غامقه ولا تكون فاتحة كيما راكي تشوفي انتي والذوق تاعك، يعني كيفاش حبيتيها. الشيكولا هذه ما ضفت لها ولا شيء، يعني لا ماء لا زيت لا شيء. هكاك deux tablettes de chocolat دوبتهم باش نزين بهم الوصفة تاعنا. Voilà، هنايا الشوكولا هذيك اللي ذوبتها انا قلت نصنع يعني بهم زعما les sapins، ما على باليش ليش يشبهوا ال sapin ولا لا لا. Voilà، هنا يعني يبقى التزيين يبقى اختياري، زيني كيفاش حبيتي. Voilà، هنا عندي الوراق تاع الشجرة تاع تشينا. هاد الورق تاع الشجرة انا غسلتهم مليح ونشفتهم كيما راكي تشوفي، وراح نطلي عليهم الشيكولا اللي ذوبناها. Voilà. مهم ديري طبقه خشينه تاع الشيكولا. Voilà كيما كي تشوفي. Voilà حطيتهم في الثلاجة ورحت للكاطو تاعنا. انا الكاطو تاعي نحيته من الطرشونه وراح نسقيه بال sirop هذاك الاول اللي طيبنا الشربات هذيك اللي درنا فيها نسكافيه. Voilà انا كان الكاطو تاعي بارد وال sirop ثاني بارد. هنا نبدا نطلي في la crème تاعنا هكا فوق le gâteau ونرولي فيه bien sûr. Voilà هذيك الشيكولا اللي بقاتني من التزيين اني ضفتها في la crème تاعي باش تولي plus foncée وما تبقاليش ثاني. هنا راح نغطي كامل le gâteau ب la crème beurre تاعنا. اني صنعت بالفرشيطه، درت هكا des rayures، لا حبيتي تخليهم هكاك ولا حبيتي تزيدي لها كيما راني ندير دركا هكا نزين بها بالفرشيطه. هنا انا كنت نحيت un morceau من الريف تاع الكاطو قطعته voilà هكا باش نزين به. Voilà هاهم لك الاوراق تاعنا اللي درناهم بال chocolat. Voilà راح نحطوهم هكا عشوائيا على الكاطو. هاي كيفاش يتنحوا، تحكمي الورقة تاع الشجرة وتجبديها خلاص. سمحوا لي جات la vidéo يعني طويلة، بصح هذه هي la crème beurre. قلت لك عندها التعب وعندها les étapes بزاف. انتي الا ما حبيتيش ديري كاع la crème beurre ديري le gâteau كيما درناه وزينيه ب la crème chantilly يجيك ساهل ماهل. Voilà وفوقو ديري له الشيكولا وراكي درتي la bûche تاعك. Voilà هذوك les sapins راني دخلتهم في الكاطو هكا. Voilà، هنايا اني دردرت شوية تاع sucre glace باش يعطينا la sensation هذيك تاع الثلج زعما. Voilà، ولا ما حبيتيش ما ديريهاش. Voilà، كانت هذه اذا الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى تكون عجباتك، ولا عجباتك bien sûr ديري j'aime la vidéo وبارطاجيها مع صحاباتك. Voilà le gâteau تاعنا، انا الصراحة ما قطعتوش، بصح درت واحد قبل هذا وصورته ثاني، دوك تشوفي كيفاش قطعناه. Voilà، نتمنى ان شاء الله هاد السنة العام الجديد يدخل علينا بالخير والبركة، علينا وعليكم ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. Voilà، اذا كي قطعنا le gâteau تاعنا، الى اللقاء في وصفه جديدة ان شاء الله.